الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سنخطف إن شاء الله للسودان. الله يرحمنا ويرحم جميع المسلمين ويصلح أحوال المسلمين جميعا. لا نطول في تاريخ السودان، ولكن في آخر القرن التاسع عشر ظهر مهدي في السودان، ويعني حاربوا الإنجليز انتصروا مدة ما. هذه قصة وقعت في آخر القرن التاسع عشر. على كل حال، بعد الاستعمار الإنجليزي وقع الاستقلال سنة 56، وبعد الاستقلال تراجعت الحكومة السودانية عن مواعيدها لجنوب السودان أن يكون الدولة فيدرالية، نسبة استقلال، أن يكون نسبة استقلال للجنوب. تراجعت، فصارت حرب أهلية مدة 17 سنة بين الشمال والجنوب من 55 إلى 72. وصارت انتخابات عام 65، ولكن الحكومات المتتالية ما استطاعت أن تتفق على دستور للبلاد، ولم تستطيع أن تحل مشكلة المحاربة بين الفصائل وبين القبائل. وبقي الحال الاقتصادي لا يقوم، والفرقة بين القبائل وبين الفئات. فصار انقلاب عسكري ثاني يوم 69، قام به جعفر محمد النميري، فصار وزير أول وأحل البرلمان ومنع كل الأحزاب السياسية. وصارت خصومات بين الماركسيين وغير الماركسيين داخل التحالف الجيش الذي، فصار انقلاب عسكري، انقلاب آخر يوم 71 قام به الحزب الشيوعي السوداني. وبعد هذا قتل عبد الخالق محجوب، الكاتب العام للحزب الشيوعي السوداني، وكذلك النقيب رئيس نقابة العمال الشفيع الشيخ قتلوا يوم 28، والمئات من الحركيين قتلوا. وسنة 72 وقع انتهت الحرب بين الشمال والجنوب، وصار بعض نسبة من الاستقلال الجنوب. وسنة 83 قرر الرئيس النميري أن يطبق الشريعة على الحدود، فوقع من أجل ذلك حرب أهلية بين الشمال والجنوب. الشمال فيه المسلمين، والجنوب فيه النصارى، ولكن أكثر ما فيه الوثنيين الأفارقة. فطال هذه الحرب. صارت الإعانات الأمريكية من 5 ملايين دولار سنة 79 إلى 200 مليون دولار سنة 83، ثم 254 وأكثر سنة 85، وأكثره للجيش. سنة 89 قام القائد عمر البشير بانقلاب عسكري، فصار رئيس الدولة، فصار رئيس دولة ووزير أول وقائد القوات المسلحة. وعام 91 صارت تطبيق الشريعة، منها قطع اليد والرجم. ولم تكن هذه الشريعة تخص الجنوب الذي هو غير مسلم. وهذا الحرب الأهلية وقع فيها مليونين من الموتى، و4 ملايين من الجنوب الذين هربوا تركوا ديارهم ومناطقهم. 2003 و4 هدأت الحرب بين الشمال والجنوب. وسنة 2003 بدأت الثورة في الدارفور، هذا في الشمال. دارفور منطقة فيها قبائل اسمها فور، فهي دارفور. وثارت على الحكومة، وكلفت الحكومة قبائل اسمها الجنجويد حتى يحاربوا هذه الثورة، فقتلوا أكثر من 50,000 شخص. وفي 3 سنين مات أكثر من 300,000، و3 ملايين فروا من ديارهم.
وهذه الحرب يعني انطفت، ولكن ما زال بعض الثوار في الدارفور يحاربون، ورأينا في الفيديوهات يعني حياتهم كلها حرب، وهم يعني مغطين بالتمائم، وهم مسلمون، ولكنها مشكل بين القبائل، ليس نفس القبائل مع الذين يحكمون. وسنة 2005 وقع الصلح بين الشمال والجنوب، وهذا الصلح يخبر أن بعد 6 سنوات سيكون استفتاء عام في الجنوب حتى يختاروا الاستقلال أو لا يختاروا الاستقلال. ووقع هذا الاستفتاء، و99% أرادوا الاستقلال في الجنوب، فاعترف به عمر البشير. وعمر البشير يعني منذ أن قام بالانقلاب سنة 89 بقي في الحكم إلى أن صارت الثورة قبل سنة تقريبا في السودان، فصار الجنوب مستقل. قبل أن يصير الجنوب مستقل كانت السودان أكبر دولة في إفريقيا، فلما انقسمت فصارت ثالث دولة بعد الجزائر وكونغو كينشاسا. وهذه الجنوب منذ أن استقل دخل في حروب على الحكم، البعض يحارب البعض، والحرب، ويعني مؤخرا يعني تصالحوا وانتهت الحرب في الجنوب. ولكن يعني رأيت برنامج كامل على الجنوب يعني في التلفزة الفرنسية، حيث يسمونه البلد الملعون من كثرة المشاكل. لأن هذه لما يتحاربوا في الجنوب يهاجموا في مكان فيفسدوا المصالح الزراعية والمواشي، وحتى الجمعيات الدولية التي تأتي لتعينهم فيخربون كل ما عندهم حتى لا يأتوا. فهي سياسة تجويع، فكل فصيلة تهاجم الأخرى ويفروا فيخربون كل ما عندهم حتى يجوعوهم، وحتى يعني يخلو لهم المكان. وهكذا الحرب، وهم يعني أكثرهم وثنيون. فهذا إلى أن جاءت الثورة سنة 2019 يعني قبل سنتين. ولكن يعني عمر البشير هذا كان متحالف مع الإخوان المسلمين، وكانوا الإخوان المسلمين يشاركون النميري في الحكم، فهم يعني كذلك كانوا مشاركين في هذا الانقلاب، وصار عندهم كل الحكم صار في أيديهم. ولكن مع هذا لم يعني تستفد البلاد، وصارت الرشوة يعني بطريقة متفاقمة جدا. حتى أنا رأيت فيديو للحسن، فهذا هو عمر البشير، وهذا حسن الترابي رئيس الإخوان المسلمين في السودان. فيقول في فيديو يسأله يعني بعض الناس: ولماذا الإخوان المسلمين لما أخذوا الحكم فزادت الرشوة والفساد في الحكم؟ فقال: نحن ربيناهم على الدين والحديث والآيات وكل شيء، ولم نربيهم على سياسة الدولة. فعلى كل حال الله يرحمنا، يعني هذا شيء يعني مؤسف جدا أن يأخذ الحكم الذين يريدون تطبيق الإسلام ونصرة الإسلام، ثم يكون الفساد أكثر. والله أعلم، ولكن يعني ما سمعت من يذكرهم بخير فيما فعلوا في السودان. حتى قال لي أحد الإخوة الذي عاش هناك: يعني الإسلام فقط في الظاهر. والله أعلم، يعني الله أعلم. فلهذا سنخطف، لأن الأحوال ما زالت تعبانة جدا يعني في هذه البلاد، رغم الآن منذ سنتين أن صارت الثورة. فيقول لي أحد الإخوة: الأوضاع في السودان ذاهبة إلى الهاوية، نظام فاسد ذهب وأتى نظام جديد علماني أفسد منه. لأن الذين كانوا مع البشير يعني كانوا من الإخوان أو أصلهم من الإخوان، فالذين ثاروا ضدهم وهم علمانيون لا يريدون أن يكون الدين في السياسة.
وكما رأيتم في تاريخ السودان كان الحزب الشيوعي والماركسي يعني موجودين يعني عندهم قوة في البلاد. فطبعا يعني هم الذين يعني يتواجدون في وسائل الإعلام وكذلك في النقابات. فلما يكون هذه الثورة الشعبية فيصلون إلى الأمام، لأنهم عندهم تنظيم، ليس مثل عامة الناس الذي يثور ويغضب وليس وراءه أي فكر ولا أي برنامج ولا أي تنظيم. فهم يستفيدون من هذه الثورة. ويقول: والأوضاع بالبلاد لا تريد أن تنصلح بالرغم من الجهود المبذولة من العلماء والاقتصاديين، بل بالعكس الحال ماض للأسوأ. ودخلت حركات مسلحة كثيرة جدا إلى داخل العاصمة الخرطوم، لأن البلاد أصلا فيها ثورة وفيها قبائل وفيها حرب مع الدارفور وبين الشمال والجنوب. وكذلك يعني من الأشياء التي وقعت في السودان أن وقت عمر البشير فكان ووقت الإخوان المسلمين كانوا يؤوون الإخوان المسلمين من كل مكان. فيعني بن لادن وقع يعني مضى وقتا في السودان، وكانوا ينصرون الحركات الإسلامية، فصاروا يعني على منع من أمريكا. صارت دولة يعني تسمى أنها تساند الإرهاب. فهذه المقاطعة من أمريكا كذلك أضرت بالبلاد. مثلا كانت عندهم سكك حديدية مثالية في أفريقيا وتكاد تكون فريدة من نوعها، وهي أمريكية الصنع. فلما قطعت عنهم أمريكا قطع الغيار فشين انتهى كل شيء من القطارات، ما بقى أي شيء يصلح. وبعد مدة حاولوا أن يأتوا بقطارات صينية ولكنها لم تصلح لأنها ليست بنفس الجودة. وهذا فقط مثال، يعني رأيت برنامج كامل على السكك الحديدية يعني في السودان، فكلها يعني توقفت بسبب هذا. فالمشاكل كثيرة جدا في البلاد. ومثلا هذه المنطقة التي تثور فرأينا يعني رأيت فيها برنامج، فالشباب هناك يعني لا يستطيع أن يواصل دراسته خارج تلك المنطقة، أن يمشي إلى الجامعات العادية وأن يواصل. فهذه الأحوال التي سنخطف لها إن شاء الله، والله تعالى المستعان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدت من المشركين. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانت رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي فلا يؤمنون. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وينزل عليكم من السماء ماء. الله نور السماوات والأرض. الله نور السماوات والأرض. الله نور السماوات والأرض. وكان حقا علينا نصر المؤمنين. تكاد تميز من الغيظ. لا تركبون طبقا عن طبق. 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 لا تركبون طبقا عن طبق.
لا تركبن طبقا عن طبق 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 لا تركبن طبقا حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به برأت من الله ورسوله إلى الذين عاهدت من المشركين أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانت رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي فلا يؤمنون الله النور السماوات والأرض الله النور السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض وكان حقا علينا نصر المؤمنين تكاد تميز من الغيظ لا تركبون طبقا عن طبق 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 لا تركبون أنت من السودان وماذا تفعل هناك؟ تراقب ولما تراقب بعدين ماذا تفعل؟ تخبر إبليس. وما هي آخر أخبار التي أخبرت بها إبليس؟ أهم شيء يسعد إبليس. أهم شيء يسعد إبليس وما هو؟ لا أحد يهتم بالدين فقط الحكم والسلطة. لا يهتم أحد بالدين فقط يريدون الحكم والسلطة. وأنت كنت موجود لما أخذ الإخوان المسلمين الحكم في السودان؟ ولماذا لم تستفد البلاد؟ لم ينفعوا البلاد؟ أنا أخبرتك. أنت تخبر إبليس. أنا أخبرتك أن لا أحد يهمه الدين. يعني هذا شغلك. المهم أنا ولا أحد يهتم فقط السلطة والمنصب. فالشياطين اجتهدتم على الإخوان المسلمين حتى لما يصلوا الحكم لا يهتمون بالدين إلا بالمناصب وبمصالحهم الخاصة. هكذا فعلتم. طيب، وإلى الآن هذا شغلكم. فالناس الذين عملوا الثورة حتى يصلحوا البلاد، فأنتم تجتهدون حتى لا تصلح البلاد. هكذا. وأي إنسان اختاروه للحكم فلن يصلح البلاد بل يهتم بنفسه فقط. هكذا. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخيكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعها ولم يجدوا عنها مصرفا
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. تريد أن تمشي لجهنم؟ لا تدخل الإسلام؟ وبعد ندخل الإسلام بعد ما تدخل الإسلام سوف أصبح مثلهم أريد على المناصب. هل إذا دخلت الإسلام تصبح مثلهم تريد المناصب؟ لا. انظر، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله وعلى آلك وصحبك أجمعين، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله وعلى آلك وصحبك أجمعين. حرمت عليكم الميتة، موافق؟ حرمت عليكم الميتة والدم واللحم والخنزير وما أهل لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم واللحم والخنزير وما أهل لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم واللحم والخنزير وما أهل لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم واللحم والخنزير وما أهل لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم واللحم والخنزير وما أهل لغير الله به. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانت رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي فلا يؤمنون. الله نور السماوات والأرض، الله نور السماوات والأرض، الله نور السماوات والأرض، الله نور السماوات والأرض وكان حقا علينا نصر المؤمنين. تكاد تميز من الغيظ. لا تركبن طبقا عن طبق، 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 لا تركب. حرم. أنت من السودان؟ وماذا تفعل هناك؟ أنتم ستنتصرون. ومن أنتم؟ سيخرج منا المهدي. سيخرج منكم المهدي المنتظر. من أي فئة في السودان؟ من أي جماعة؟ الشيعة. الشيعة في السودان. وهل عندكم علاقة بالحروب وبالمشاكل التي في السودان؟ نحن نهيئ كل هذا. تعملون يعني الفوضى حتى يأتي المهدي ويصلحها. نعم. ومن أمركم بهذا الفوضى؟ هو المهدي. المهدي أمركم؟ هو بشر ولا جن؟ كيف يكون جنها من البشر؟ هو بشر يأمركم بهذا.
هو أجدادنا أخبرونا أنه هو من يريد هذا. أجدادكم أخبروكم أن لابد عليكم أن تقوموا بالفوضى حتى يظهر المهدي. نعم. طيب. فهو سينصرنا نحن فقط. والمهدي سينصركم أنتم الشيعة فقط. فقط. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخيكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. أنا لا أؤمن بالمهدي المنتظر بل أؤمن به. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا وإذ قلنا إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون هذا كتاب. أريدكم أن تدخلوا الإسلام. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الشيعي يدخل في دين محمد يدخل ويؤمن بمحمد لكن الكثير من السنيين يدخلون في الشيعة لأنه يعرفون في الآخر أنه نحن أصحاب. يقول هل رأيت الشيعي يرجع سني؟ بل ترى كثير من السنيين يدخلون في الشيعة لأنهم على الصح. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله وعلى آلك وصحبك أجمعين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله وعلى آلك وصحبك أجمعين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله وعلى آلك وصحبك أجمعين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة. أريدك أن تدخل الإسلام. أنت لا تريد. تقول الشهادة أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. لماذا لا أقول علي ولي الله؟ لماذا؟ لا قل علي ولي الله. قلها. علي ولي الله. لا قل لا إله إلا الله محمد رسول الله علي ولي الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله وعلى آلك وصحبك أجمعين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله وعلى آلك وصحبك أجمعين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام
والسلام عليك يا خير خلق الله وعلى آلك وصحبك أجمعين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله وعلى آلك وصحبك أجمعين. فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله، فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله، فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله، فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله، فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله، فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله، فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله، فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله، فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما لا تقبل. لماذا لا تقبل؟ الإسلام. تقصد الأقبل بنبيك. بنبي، سبحان الله. وكيف تكون مسلم وأنت لا تؤمن بمحمد صلى الله عليه وسلم؟ وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم. كيف أنت لا تؤمن بنبوة محمد صلى الله عليه وسلم؟ لا تؤمن؟ لا يوجد. غير موجود؟ لا يوجد. لا يوجد نبي اسمه محمد. لا يوجد. أنتم السنيون خلقتم هذا. سبحان الله، نحن السنيين خلقنا هذا. اللهم أريه الحق، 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 اللهم أريه الحق. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمها إنما أمره إذا أراد أن يقول له كن فيكون، إنما أمره إذا أراد أن يقول له كن فيكون، إنما أمره إذا أراد أن يقول له كن فيكون. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمها إنما أمره إذا أراد أن يقول له كن فيكون، إنما أمره إذا أراد أن يقول له كن فيكون، إنما أمره إذا أراد أن يقول له كن فيكون، إنما أمره إذا أراد أن يقول له كن فيكون. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمها إنما أمره إذا أراد أن يقول له كن فيكون، إنما أمره إذا أراد أن يقول له كن فيكون، إنما أمره إذا أراد أن يقول له كن فيكون، إنما أمره إذا أراد أن يقول له كن فيكون. مات. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، حرمت عليكم الميتة براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدت من المشركين. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانت رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي فلا يؤمنون. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. فأتى الله بنيانها من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم
وآتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. الله نور السماوات والأرض، الله نور السماوات والأرض، الله نور السماوات والأرض، الله نور السماوات والأرض. وكان حقا علينا نصر المؤمنين. تكاد تميز من الغيظ. لا تركبن طبقا عن طبق، لا تركبن طبقا عن طبق. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ماذا بك؟ أصبت؟ يعني أنت مسلم ولا؟ يعني كيف أصبت في الحرب؟ في السودان كنت تتحارب مع من؟ الحمد لله رب العالمين. يعني والذين يحاولون يفعلون الفتنة. الكفار الذين يعملون الفتنة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا بأس الآن؟ منذ كم وأنتم المسلمون تجاهدون في السودان؟ كثير. منذ كثير. لكن هناك شيء. نعم. نحن نحارب ونحاول أن نقتل يعني ونبعد كل من يريد هذه الفتنة. لكن هو ابتلاء من الله وعقاب أيضا. ابتلاء وعقاب من الله. ومن أجل ماذا؟ هل تعرفون؟ من أجل المعاصي، ولكن معاصي يعني يعلم الله من المؤمن الصادق والمؤمن ليتبين الصادق من المنافق. طيب، إذا أنتم منذ قبل الاستقلال وتجاهدون هناك، أو منذ زمن الإخوان المسلمين حسن ترابي؟ يعني فينا الكثير الذين ماتوا ونحن نواصل، يعني آباءنا وأجدادنا ونحن كانوا يجاهدون. نعم. طيب، هل في غيرك من يعني الذين ضربوا وأصيبوا من المسلمين؟ طب نناديهم حتى إن شاء الله نعالجهم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. خلاص المصابين كلكم شفيتم؟ طيب، إذن سنحذر الحمد لله سنحذر كل الذين يحاربونكم في السودان من أي الأنواع. وكان حقا علينا نصر المؤمنين. تكاد تميز من الغيظ. لا تركبن طبقا عن طبق، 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 لا تركبن طبقا عن طبق.
لا تركبن طبقا عن طبق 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 لا تركبن طبقا عن طبق. كثير من الطلاسم وقد هيك شيء غريب. نعم، شيء غريب. ما هو؟ يكتبون اسم النبي عليه الصلاة والسلام يعني بالمختلف يقلبون اسم النبي صلى الله عليه وسلم في الطلاسم. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هبا منثورا وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وآتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدت من المشركين. قل إن الصلاة والنسك ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت أنا أول المسلمين. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هبا منثورا وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. فأتى الله بنيانها من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وآتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدت من المشركين. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانت رتقا ففتقناهما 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 وجعلنا من الماء كل شيء حي فلا يؤمنون. من أنت؟ أنت من؟ فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله وعلى آلك وصحبك أجمعين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله وعلى آلك وصحبك أجمعين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله وعلى آلك وصحبك أجمعين. من أنت؟ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك. أنت مسؤول على الطلاسم في كل السودان. في كل البلدان. وكيف عن جميع أنواع الطلاسم؟ لا، عن الطلاسم التي فيها اسم محمد مقلوب؟ فلما يعملوا اسم محمد مقلوب في الطلسم فماذا يصير؟ أخبرني أنت. كيف؟ قل هو أنت. قل هو أنت. أنت قل. ماذا يصير؟ تأتي أنت؟ ولما تأتي ماذا تفعل؟ هم يستنجدون بي. كيف؟ هم يستنجدون بي. يستنجدون بك. لا حول ولا قوة إلا بالله. هل ذبحت أهلك لإبليس؟ لا، أهلي معي يشتغلون. أهلك يشتغلون معك. هل عندكم قلوب؟ طبعا.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون أين أنت؟ أنت في تونس في مركز الرقية في تونس. ولكن ماذا بالنا؟ ما بالكم؟ ماذا بالنا؟ نحن أحضرناك حتى تدخل الإسلام بإذن الله. عرفت؟ ماذا عرفت؟ عرفت الإسلام. عرفت الإسلام؟ طيب تدخل الإسلام إذن؟ يلا قل الشهادة. لا. نحن نلهي المسلمين حتى نفعل نكمل المهمة. أنتم ماذا تفعلون للمسلمين؟ نلهي المسلمين. تلهون المسلمين؟ بماذا تلهونهم؟ أي شيء. بأي شيء؟ أي شيء يلهيهم. أتعلم أن أي شيء يلهيهم. بالسياسة وبالحرب. أي شيء. وبالرياضة وبكل شيء. أي شيء. حتى تكملوا المهمة. نحن فقط. نحن فقط عندنا هدف. ما هو هدفكم؟ ونحن فقط نسير للهدف. لهذا تعمل هكذا يدك أنت إلى الأمام فقط. وما هو هدفكم؟ نتهيأ للمستقبل. تهيئون للدجال. نتهيأ للمستقبل. يجب أن لا يلهينا شيء. والمستقبل ماذا؟ الدجال أو ماذا؟ كثير من الأشياء سوف تحصل. ستحصل أشياء كثيرة. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت. غدا ستأتي الكثير من الأرواح الشريرة. نعم. من أين ستأتي؟ أنتم غافلون. نحن غافلون. ومن أين ستأتي هذه الأرواح الشريرة؟ ماذا يوجد غدا؟ السنة الجديدة. غدا بداية السنة الجديدة 1443. غدا سنحيي أرواح جديدة. والله ما فهمت. لن أفهم. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. كيف؟ هناك من يستدعيني. الآن يستدعونك. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك لا أخبر أحد بماذا ذلك من آيات الله من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم يجب أن تذهب ولكن لا تستطيع وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فبعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتيكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولا تفلحوا إذا أبدا وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون 3 رابعهم كلبهم ويقولون 5 سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون 7 وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع مات حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانت رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي فلا يؤمنون وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به الله نور السماوات والأرض
الله النور السماوات والأرض الله النور السماوات والأرض الله النور السماوات والأرض وكان حقا علينا نصر المؤمنين تكاد تميز من الغيظ لا تركبن طبقا عن طبق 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 حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أبرأت من الله ورسوله إلى الذين عاهدت من المشركين أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانت رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي فلا يؤمنون الله النور السماوات والأرض الله النور السماوات والأرض. أنتم كنتم جن ماذا في السودان؟ لنهاجم الخصم. الناس يطلبونكم لمهاجمة خصوم يعني بالسحر بالطلاسم؟ نعم. طيب ما زال الجن الكفار الذين يحاربون المسلمين؟ وكان حقا علينا نصر المؤمنين تكاد تميز من الغيظ لا تركبن طبقا عن طبق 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 لا تركبون طبقا حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدت من المشركين أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانت رتقا ففتقناهما وجعلنا الله النور السماوات والأرض الله النور السماوات والأرض الله النور السماوات والأرض. وأنتم كنتم جن ماذا؟ تحذرون في الحرب. نعم لأجل الدماء. تستفيدون من الدماء عند حروب البشر. إذا تدفعون البشر لأن يتحاربوا. نعم. طيب ما زال الجن يحاربون المسلمين؟ طيب قيل لأن في السودان يعني الجماعات الصوفية فيها كثير من الشرك وكثير من السحر. نعم. طيب إذا سنحضر جنهم وكذلك جن من الجنوب للنصارى وللوثنيين في الدارفور للثائرون الذين يستعملون كذلك التمائم والجنجويد الذين استعملتهم الحكومة لمحاربتهم. وكان حقا علينا نصر المؤمنين تكاد تميز من الغيظ لا تركبون طبقا عن طبق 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 لا تركبون طبقا عن طبق
لا تركبن طبقا عن طبق لا تركبن طبقا عن طبق لا تركبن طبقا عن طبق لا تركبن طبقا عن طبق لا تركبن طبقا عن طبق لا تركبن طبقا عن طبق لا تركبن طبقا عن طبق لا تركبن طبقا عن طبق فطرة الله التي من أنتم؟ فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. ما بك؟ ما لك تتحرك هكذا؟ هم يستدعونني بهذه الطريقة. يعملون الذكر هكذا بالرقص والحركة حتى تحضر. ولما تحضر ماذا تفعل؟ أجعلهم يقولون أشياء لكي ألبي لهم طلباتهم. فتلهمهم أن يدعوا أسماء الجن هكذا. ولا نحن لم ندعوك بهذا، فلماذا تتحرك؟ لأني كنت مع أنت جئت منهم الآن. طيب. فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل. أنا عبد الرؤوف. فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل أتركك؟ لا، لو أتركك هكذا ستمشي إلى جهنم. لا سأذهب أكمل ثم أرجع لك. انظر هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. تريد أن تذهب هناك؟ هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. تريد هذا؟ فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل. يجب أن أسترجع عقلي. طيب. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. رجع عقلك؟ وأين كان؟ كان معه لأن يذهب عقولهم وتبقى عقولهم. سبحان الله. كان عقلك معهم لم يفعلون هذه الذكر بهذه الكيفية تذهب عقولهم وأنتم تستولون على عقولهم. سبحان الله. طيب تدخل الإسلام. إن الدين عند الله الإسلام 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 إن الدين عند الله الإسلام. حرمت عليكم الميتة. ماذا سيفعلون؟ لست أدري ماذا سيفعلون. لا. وكيف رأيك ماذا يفعلون لو تتركونهم؟ سوف يستدعون غيركم. نعم. سنحضر من غيركم يعني يتهيأ أن يعوذكم إن شاء الله.
هل تقبل أن تكون مسلم؟ يلا. حرمت عليكم الميتة والدم واللحم والخنزير وما أهل لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم واللحم والخنزير وما أهل لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم واللحم والخنزير وما أهل لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم واللحم والخنزير براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدت من المشركين. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض وكان حقا علينا نصر المؤمنين تكاد تميز من الغيظ لا تركبون طبقا عن طبق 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 لا تركبون طبقا عن طبق. حرمت عليكم الميتة والدم واللحم والخنزير وما أهل لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم واللحم والخنزير وما أهل لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم واللحم براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدت من المشركين. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات. أنتم جن ماذا؟ طلاسم. وطلاسم مرتبطة مع الصوفية؟ نعم هناك طلاسم مرتبطة مع الصوفية. بعض الطلاسم مربوطة مع الصوفية. ما زال الجن الكفار لكل ما قلنا للنصارى لعبادة الأوثان. هناك من قتلوا وهناك من أسلم. وهناك من أسلم. طيب، وبالنسبة للشيوعيين والماركسيين يعني هم الآن الذين أخذوا الحكم في السودان؟ نعم. فمعهم جن هؤلاء؟ جاء جنهم؟ جاءوا. جاءوا في البداية في جن الحكم. طيب لكن الأسحار يعني مسيطرة. الأسحار مسيطرة في السياسة وفي الحرب وفي المجتمع. نعم. في كل شيء. في كل شيء. إذن هذا من أكبر أسباب فساد البلاد وأنها لا تصلح مهما حاولت. يعني هو هناك من يستعمل الطلاسم يأخذ أسماء يعني تكون جيدة ويقلب هذا الاسم فهذا ويظل يعني يذكرون هذه الأسماء فتنقلب يعني كل شيء ينقلب إلى مصالحهم. سبحان الله، يقلبون أسماء الله وأسماء النبي صلى الله عليه وسلم حتى تنقلب الأوضاع في صالحهم. طيب، الجن المتعلقون بهذا الأمر جاءوا؟ لا، نزال. وكان حقا علينا نصر المؤمنين تكاد تميز من الغيظ لا تركبون طبقا عن طبق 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 لا. حرمت عليكم الميتة والدم واللحم والخنزير وما أهل لغير الله به.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام فآتى الله بنيانها من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وآتاهم العذاب من حيث لا يشعرون براءة من الله ورسوله الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض. خلاص. الآن الجن الذين قالوا أنهم يعني يشغلون المسلمين بالسياسة ويصرفونهم عن الدين، يعني هذا خاص بالسودان أو في كل بلاد نفس الشيء أو هو أكثر في السودان؟ في كل بلاد. لكن يعني هناك بلدان تريد أن تدخل الدين في السياسة، تحرص. هناك يعني بلدان لا يهم. يعني بعض البلدان تريد أن تطبق الإسلام على مستوى السياسة، فيحضر هؤلاء الشياطين حتى يعني يتركون الدين ويهتمون بالسياسة. والبلدان التي ليس فيها علاقة بين السياسة الحكم والإسلام فلا يحضرون، لأن أصلا أهل السياسة بعيدين عن الإسلام. أو لماذا؟ ليس على الإسلام، ولكن يريد أن يترك كل شيء، لا دينه على جنب والسياسة في. نعم، يفرقون، يعني الدين شيء والسياسة شيء. فالذين يريدوا أن يطبقوا الإسلام في السياسة ففي شياطين مختصين يحضرون حتى يفسدوا نيتهم ويتركون الإسلام ويحصلون. وأكثر شيء تكون نظرة العالم إليهم يعني سيئة، حتى في الآخر تكون نتيجة يعني سلبية، حتى يشوهوا الإسلام. نعم. حتى فيجتهد الشياطين حتى يكون تشويه للإسلام. طيب إذا نحذر يعني هؤلاء في كل الدول الذين يفعلون نفس العمل. وكان حقا علينا نصر المؤمنين تكاد تميز من الغيظ لا تركبون طبقا عن طبق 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 لا تركبون حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانت رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض. من أي دول جئتم؟ كثير من الدول. أهم الدول الدول العربية كلها. طيب ماذا؟ خلاص. طيب ننظر إلى كل الأسحار وكل ما فعلت الشياطين. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام فآتى الله بنيانها من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وآتاهم العذاب من حيث لا يشعرون براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين قل إن الصلاة والنسك ومحيا الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض
الله نور السماوات والأرض وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمها إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون الله نور السماوات والأرض وكان حقا علينا نصر المؤمنين تكاد تميز من الغيظ فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. فالحمد لله كما رأيتم كان هذا الخطف للأحوال في السودان، وكما رأيتم أن الجن والشياطين عندهم دور كبير يعني في هذه الأحداث، فالله تعالى المستعان. ولما ندخلهم الإسلام فهم يدخلون الإسلام ويتغير شرهم إلى خير، وعوض أن يفسدوا يصيروا مصلحين. فبعد ربما تقع تغييرات في حياة البشر ومرات لا نرى التغيير. فمثلا الحمد لله لما خطفنا لليبيا والحمد لله انتهت الحرب، الله يصلحهم وكل البلاد، ومنذ مدة خطفنا لأفغانستان، ولكن الأحوال يعني لا تتحسن، لأنه فعل البشر. يعني كم من الناس يعني يقومون بالسحر ويقتلون ويقومون بالمعاصي، وهذا كله يقوي الجن الكفار، يقوي الجن الكفار. بعد أيام من تسجيل هذا الفيديو استحوذ الطالبان على كل أفغانستان، وقمنا بالخطف من جديد، وحضر جن مسلمين وكانوا قد تعبوا من محاربة الكفار في أفغانستان. فسألتهم ماذا صار، فقالوا يعني هم الجن المسلمون يحاربون الجن الكفار، ولكن الجن الكفار معهم بشر، يعني الجن الكفار ينصرون هؤلاء البشر، فالبشر بأعمالهم بقتل الأبرياء بغير حق وبما يعملون من سحر وغير ذلك فيقوون الجن الكفار. أما الجن المسلمين فقالوا ليس لهم من البشر من ينصرهم، يعني ليس من البشر من ينصر الجن المسلمين، والجن المسلمين لا يجدون بشرا ينصرونهم على الآخرين. يعني أن الجيش الأفغاني ليسوا أفضل من الطالبان في تدينهم، وكذلك يستعملون السحر، وليسوا يجاهدون في سبيل الله، بل هم يعني يطلبون الدنيا بشغلهم وبمناصبهم. وكذلك أفغانستان معروفة يعني بكثرة الرشوة والفساد في الحكم وعلى جميع المستويات، ليس هؤلاء من الجنود ومن مسؤوليهم يعني ليس لهم تقوى يعني إرادة الخير للبلاد حتى يقاوموا. فلهذا انتصر الطالبان يعني من الناحية الروحانية. ولكن نحن بفضل الله يعني مقصدنا في هذا الخطف أولا أن ينتهي القتل بين المسلمين، وهذا قد انتهى، وإن كان قد انتهى بنصر الطالبان، ولو كان ما زال الطالبان ربما يقومون ببعض الأعمال بقتل بعض الناس إلى آخره، ولكن ليس مثل الحرب المفتوحة. فالحمد لله على كل حال أن الحرب قد انتهت، ونسأل الله أن يصلح هذه البلاد وجميع بلاد المسلمين. وكذلك يعني سمعت أن الدول التي يحاول الناس أن يطبقوا الإسلام يعني في الحكم فتحضر الشياطين حتى تفسد ما يفعلون، وينقلب الأمر إلى شيء سلبي ويكون تشويه للإسلام. فكيف نفعل إذا نترك الإسلام؟ فنحن نبتعد عن الإسلام، وإذا نريد أن نطبق الإسلام فتأتي الشياطين لتفسد. والشيء الذي أجيبكم أن كل عمل إسلامي، كل عمل لنصرة الإسلام يحتاج إلى روحانيات قوية، يحتاج إلى قيام الليل ودعاء كثير حتى الله تعالى يحفظه ويبارك فيه، كما قال تعالى في بداية الإسلام وفي بداية الوحي: يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا ويا أيها المدثر قم فأنذر. فكان الأمر بالدعوة في النهار وبصلاة الليل، وهكذا كان فرض على النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة، وهذا لابد
في العمل الإسلامي، وإلا تأتي الشياطين فتفسد كل ما نعمل. وهذا من نقصاننا، لأن لا تظن أننا ننصر الإسلام بالسياسة أو بالأموال أو بالمدارس بدون العلاقة مع الله تبارك وتعالى، وبدون قيام الليل وكثرة الدعاء والتضرع. هذا ضروري، وإلا يعني الله تعالى لا يحفظنا، لأننا لا نستنصره ولا ندعوه. والشياطين تجتهد وتجتهد لتفسد كل ما يتعلق بالإسلام. فالله المستعان، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.